فانزاتي شبي وجهي؟ عبدو يقول لي وجهك ضعفان ومفتششه. ليش تحكي علي؟ ليش؟ يعني ليش؟ كل حكاية يقولوا لي سمني، كل حكاية يقولوا سمني، ما راح اسمن، راح اضعف، راح اضعف لحد ما سمني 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 سمني، ما اسمن، ما اسمن، ما. خلصت تصوير ورجعت للبيت. اللي يسألوني شنو دا تصورين، انا دا اصور اعلان مال شركة فراي اللي بيها مستحضرات تجميل. طبعا هو يصير جتني تشتغلين بمجال الاعلانات؟ اي، انا اشتغل بمجال الاعلانات، يعني حسب الاعلان، اذا حلو حبيته وعجبني okay اصور، ما عندي مشكلة. طبعا هو يدخلوا لي انه يريدون اكون واجهة اعلامية لمراكز تجميل. انا اسفة، انا مرتبطة بمركز باربي للتجميل والليزر. خطية اللي قاعدين هسه، يلا تصبحوا على خير. ونسرح لا الدوام ويسعد. طبعا اليوم كان اشوف طه الضلع المنشلع من الدنقه للدنقه. حبيبي مشتاق لك موت والله، هذا حبيب قلبي. ما مشتاق لك ابدا. اي طه، يعني بربك يعني تفشين قدام العالم تقول ما مشتاق لك؟ اي طبعا. صار 17 يوم ما شايفك. 17 يوم ما جاء، ما ليش عندك ببغداد. مساعد الحلمي حبيب امك ما تقبل من حاجيك، روحي معلقه بيك طررر. أم ذاك. Kulakları dikine, bal mı sürdün götüne, tatlı geldi sikine. Oh, kille! Но я боюсь, я тебе сам себе ревную. И без тебя, знай, как зима весной. Твои глаза глубже океана. Ahı benim kimim var هالاغنية كلش حلوة، انا دز لي إياها زين. dünyamızda, yalnız seni görürüm. My girl, up above, stay with the one for my love, my touch. قرايب بيت كاك رمضان. ليش؟ يخافون علينا. مرحبا متابعيني، وياكم الدكتورة عفيف، fitter سابقا وحاليا خبيرة تجميل اني، واي شيء تحتاجون، اي استفسار عندكم، اني البسطية مالتي بباب الشرجي، مو اول مقدي، ثاني مقدي على اليسرى، راح تلقوني هناك موجودة. وهسه راح اشوفكم المكياج مالي والتجميل اللي راح اسويه المقدية، راح تتزوج اليوم، ان شاء الله يعجبكم. الشغلات اللي تحتاجوها: حمرة، سمار، فوموكير مال. تفضلي حبيبتي، تفضلي، تعالي اقعدي هنا، تعالي تعالي، ادبسز، لا تستحين، تعالي تعالي حبيبتي، تعالي اقعدي. طبعا هاي المقدية اللي راح امكيج لها، مثل ما تشوفون وجهها الله غاضب عليه، وان شاء الله راح اقدر اغير هذا الشكل بغضون ربع ساعة، 10 دقائق. تابعوني. يلا حبيبتي، هسه نامي على السدية هنايا، تمددي، قعدي حبيبتي، قعدي، تمددي. هاي شنو وجهك حبيبي؟ كلش تعبان، الله يساعدك، ايش قد مقدية بالشوارع يعني. طبعا ما يحتاج تشترون اساس، عندكم طحين مال حصة، دير بالكم تستخدمون طحين الصفر، ترى يسوي تقشير للبشرة، طحين الحصة كلش. وهاي الفرشة مال المعجون الاسنان اللي استخدمها اني كلش زينة للبشرة، تنظفها وبعدين يصير عليها الاساس، يلزم كلش زين. بنوتاتي حبيباتي، هسه لاحظوا شلون راح امكيج للمقدية الحالة عندنا. حبيبتي، بداية حاولوا تشبعوها للبشرة، لأن انتم وجهكم مصخم ملطم، وعندكم المناطق اللي حساسة، اللي هي غمضة حبيبتي، اللي هي العين، بان حاولوا تعموها بالطحين، حاولوا. وهسه راح نجي هاي الاسفنجة مال الاحذية كلش مضبوطة، تلقوها بكل محل. شو تسوون؟ نجبي تمشون. وهسه نمسح بهالحركة هاي هيجي على كيف العيون. اخو مو ماسك الحذاء دكتورة. لا حبيبتي، هاي بس ماسحة بيه شحاطات من بعدين. زين نفرك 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 نفرك. دكتورة، وجهي قام يحرقني دكتورة. مو هاي صوج الحذاء. وهسه شو نسوي؟ ننزله كله هيجي. شوفوا الفرق بين الوجه والرقبة، باع الرقبة شلون سوداء، باع الوجه شلون ابيض. طحين مال حصة كلش مضبوط. هسه نستخدم هذا للعيون اللي شو اسمه فونيمير، شو اسمه حبيبتي؟ كومينير. مناينر. نستخدم الاناينر حبيبتي عينك. هذا الاناينر ما شو اسمه هذا، سحبوه هيجي هيجي. اكو البعض يحبوه طويل واكو يحبوه قصير. ونسحبه منه. يجي كلش حلو مضبوط حتطلع. نجي للتكلخ نسحبه منه. تكلخ قندرة هي. زين، وهاي مثل بدال ذيك نسوي له دائرة هيجي. هاي يسموه ناينر الشيطان. منا هيجي ومنا هيجي. طبعا كلش حلو طريقة. وهسه نجي للمكسارة نخليها هيجي. دكتورة، عيوني قام توجعني. شلون حلو هيجي. طبعا هاي هيجي على مود حواجبكم تبرز، واذا ما عندكم حواجب دكتورة، اكو هاي حواجب حواجب. اصطناعية. حبيبتي الشوارب طولانات مو مسوية خيط، فشوي هيج هم لازم تعدليهم فدوة. سوي حق حبيبتي، سوي حقك حق الجرية. لا سدي سنونك طاح حظك، سدي. عاشت ايدك. والله طيبة الحمد لله. مطي شارب ازبري فدوة. حبيبي بس اطلب منك طلب، وهاي الحمرة اني منطيني اياها اعلان، فالله يخليه يسوي لي اعلان الها فدوة. الله على هالخ. وهسه راح البسها البرقع مال العرس لان هي محجبة. قاعد عدل قاعد عدل هيك تسويها. باي على الكاميرا حبيبتي، شوفوا شلون cute طلعت. ان شاء الله تقدرون تجون المركز مالتي الجديد. طبعا هي كلش مستحية والعريس منتظرها، راح نسوي له مفاجأة. دقيقة حبيبتي، عريسنا بس دقيقة، تفضل ويانا. غمض عينك عريسنا، غمضها؟ غمض عينك، تفضل جوا، غمض عينك. طبعا هذا السناب احنا صورناه مو عبطا، لان كل بنيه ورا 12 بالليل سناباتها كلها عمليات تجميل وتعلم البنات. خرا وانت وجهك كوكو ارحم منك. بنات رحمه لوالديكم ورا 12 بالليل تصيرون خبيرات تجميل براسي، ترى انا ما اعرف اخلي مكياج زين. شفتوا كوكو شلون مكياجته لو لا؟ كافيه السؤال. العريس والعروسه هسه للسياره تدلل تدلل. يلا حبيبي.